قال الإمام الحافظ تقي الدين عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. أخرجه البخاري. وفي لفظ مسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. أما ما يتعلق بتخريج الحديث فالحديث الأول أخرجه البخاري والنسائي وابن حبان. وأما الحديث الثاني وهو لفظ مسلم فلم يروه البخاري، وإنما رواه مسلم وأصحاب السنن وغيرهم. أسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا. وهو ما أخرجه أبو عوانة والطحاوي والدارقطني عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يابسا وأمسحه أو أغسله شك الحميد إذا كان رطبا. قال الشيخ الألباني في الإرواء: إسناده صحيح على شرط الشيخين، غير أنه جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أنه ترك غسل المني في حال رطوبته، فقد ورد من طريق آخر عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلت المني من ثوبه بعرق الإذخر ثم يصلي فيه ويحته من ثوبه يابسا ثم يصلي فيه. أخرجه أحمد والبيهقي وابن خزيمة، وحسن إسناده الشيخ الألباني في الإرواء. قولها يسلت المني أي يميطه، والإذخر هو حشيش طيب الريح. وقولها يحته أي يحكه. قال ابن حبان في صحيحه: كانت عائشة رضي الله عنها تغسل المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان رطبا، لأن فيه استطابة للنفس، وتفركه إذا كان يابسا فيصلي فيه. وهكذا نقول ونختار أن الرطب منه يغسل لطيب النفس لا أنه نجس، وأن اليابس منه يكتفى منه بالفرك اتباعا للسنة. انتهى كلامه رحمه الله. Whoa!